في أعمال بتشوفها مرة واحدة وتحس إن أنت مش قادر تشوفها تاني، وفي نفس الوقت في أعمال كل ما تعيدها تحس إن أنت بتتفرج عليها لأول مرة. في حلقة النهاردة هنتكلم عن 10 أعمال ملهاش تاريخ صلاحية وكل ما تشوفها تستمتع بيها مهما عدى عليها وقت. ويلا بينا نبدأ. العمل رقم 1 معانا وهو مسلسل الرجل العناب من بطولة أحمد فهمي وشيكو وهشام ماجد. قصة المسلسل باختصار بتتكلم عن الدكتور بيرم اللي بيحول مغني فاشل لبطل خارق عن طريق زهرة العناب. المسلسل ده ممكن يكون فيه أوحش جرافيك هتشوفه في حياتك، بس ده بدل ما يخلي العمل وحش زود الكوميديا أكتر جوه المسلسل. والمسلسل ده رغم إنه قديم وبقاله أكتر من 12 سنة كل مرة هتشوفه هتحس إن فيه تفصيلة كوميدية أول مرة تاخد بالك منها. هنحط الكبدة من هنا ونشغل الجهاز يطلع لنا من الناحية التانية أصل الكبدة. المسلسل اللي بعد كده معانا وهو مسلسل كامل العدد. قصة المسلسل باختصار بتتكلم عن أحمد وليلى، اتنين بيتجوزوا كل واحد فيهم عنده أولاد من جوازة قديم. اللي بيميز المسلسل ده رغم إن أغلب الشخصيات عايشة في مستوى اجتماعي أعلى من أغلبنا، بس المشاعر والمواقف والعلاقات ممكن تحصل في أي بيت عادي، وده اللي خلاه ينجح مع الناس. والنجاح ده ما كملش في موسم واحد لكنه وصل ل3 أجزاء وكل جزء حافظ على الروح الأصلية للمسلسل، وعشان كده كامل العدد فعلا من الأعمال اللي ملهاش تاريخ صلاحية. مش متجوزة انت شكلك. لا. هما توأم. ولا لا مش عايز شقاوة. انتوا مين فيكم بابا؟ انا. المسلسل اللي بعد كده معانا هو مسلسل خلي بالك من زيزي من بطولة أمينة خليل، محمد ممدوح، وأسماء جلال، وعلي قاسم، وصبري فواز. قصة المسلسل باختصار بتتكلم عن زينب أو زيزي اللي بسبب قضية طلاق بتكتشف إن عندها مشاكل نفسية من طفولتها. المسلسل ده ممكن يكون ناس كتير نسيته أصلا بعد ما اتعرض، بس أوعدك إنك لو اتفرجت عليه هتكتشف إنك كنت مضيع مسلسل أقل حاجة تتقال عليه إنه مضاد للاكتئاب. وبالمناسبة المسلسل ده من وجهة نظري أفضل عمل لأسماء جلال. زي دي بالنسبه للمرزوق فريسه سهله. طالبك في بيت الطاعة. نعم. على فكره انت لازم تتعالج. ايه؟ اتعالج؟ استني عليها اسبوع، دي بنتي وانا عارفاها هتتغير. بصراحة البنت بتمر بظروف صعبة قوي. العمل اللي بعد كده معانا هو مسلسل الوصية من بطولة أكرم حسني وأحمد أمين وريم مصطفى وخالد كمال. قصة المسلسل باختصار بتتكلم عن إبراهيم النويري، أبوه بيموت وبيسيب له وصية إنه لازم ينفذ طلبات ناس هو ظلمهم زمان علشان يقدر ياخد الورث. أفضل حاجة في المسلسل إنه بيعتمد على الكوميديا المنفصلة، كل حلقتين تقريبا بيعتمدوا على ضيف شرف جديد بطلب جديد، وده اللي بيخليك ما تزهقش أبدا وأنت بتتفرج على المسلسل. وبالنسبة لأعمال أكرم حسني لحد دلوقتي هيفضل هو أفضل عمل فيهم. لا دي انا مش عارف اقولها. انا ما خلصنيش لما عرفت ان ابن مستر طارق النويري الراجل اللي كان ليه فضل عليا وغير حياتي 38 درجه. 38 درجة دي عنده حرارة، ده عايز لبوس. ده مين المتخلف اللي واثق فيك واداك شركته ده؟ العمل اللي بعد كده معانا واللي عارف انكم مستغربين ان ما جبت سيرته لحد دلوقتي مسلسل نيلي وشريهان من بطولة دنيا سمير غانم وإيمي سمير غانم ومحمد سلام ومصطفى خاطر. قصة المسلسل باختصار بتتكلم عن 2 بنات عم الظروف بتخليهم يضطروا يجتمعوا مع بعض عشان يحلوا لغز للوصول لفلوس جدهم. المسلسل ده ممكن يكون من كتر ما ناس كتير شافته تكون حافظة الحوار بتاع المسلسل، بس برضه كل ما يشوفوا المسلسل يتفرجوا عليه للمرة الألف من كتر ما المسلسل نجح مع الناس. بعد أكتر من 11 سنة بيحضروا للجزء التاني منه. بالنسبة لي المسلسل ده هو أفضل عمل كوميدي لإيمي سمير غانم بشخصية شريهان، وبرضه أفضل دور لمصطفى خاطر. انتي بتعملي ايه؟ بعمل كومبينيشن. العمل اللي بعد كده معانا واللي كان لازم يكون في القائمة دي وهو فيلم بنك الحظ من بطولة محمد ممدوح وأكرم حسني ومحمد ثروت وبيومي فؤاد وخالد كمال. قصة الفيلم باختصار بتتكلم عن صالح وزئر وعمر، 3 شباب فاشلين بيقرروا يسرقوا بنك عشان يعملوا فلوس بسرعة. الفيلم ده في السينما منجحش ربع النجاح اللي نجحوا بعد كده. أي حد مكتئب هيشوف الفيلم ده هيخرج منه مبسوط. وبرضه الفيلم ده من كتر ما نجح مع الناس كل شوية يطلع خبر إن هما بيحضروا للجزء التاني. بالنسبة لي هو أفضل دور لمحمد ثروت، وباقي أدواره اللي بعد الفيلم ده يعتبر بتكون بنفس شخصية زئرو. تقدر تقول لي اسم المحل ايه؟ مخبوزات نجوى. اكيد يعني عملت دراسه نجوى عن النوم. في محل المخبوزات ده هتبيع سميت وبسكوت محشي نجوى.
العمل اللي بعد كده معانا هو فيلم وقفة رجالة من بطولة ماجد الكدواني وسيد رجب وبيومي فؤاد. قصة الفيلم باختصار بتتكلم عن عادل اللي بيكتئب بسبب موت مراته، واصحابه بيقرروا يقفوا معاه ويخرجوه من الحالة اللي هو كان فيها، وكان هو أول فيلم يتعمل بعد فترة الكورونا. الفيلم ده مختلف جدا لأن كل الأبطال سنهم فوق ال60، ودي حاجة ما بتحصلش خالص في كل الأفلام المصرية. ومحمد سلام بيعمل دور من أفضل أدواره في الفيلم ده، وأغلب كوميديا الفيلم بتكون معتمدة عليه. احنا هنعمل ويك اند لذيذ فاجر. البرانس للاساتذه. برانس شكلها تطلع سفرية زي الفل بإذن الله. احترم نفسك يا سوتي، احترم نفسك انت. فين ماهي؟ العمل اللي بعد كده معانا هو فيلم لا تراجع ولا استسلام من بطولة أحمد مكي وماجد الكدواني ودنيا سمير غانم. الفيلم ده كان أول عمل وأحلى عمل يقدم شخصية حزلقوم، والكيمياء بين أحمد مكي وماجد الكدواني في الفيلم ده كانت أكتر من رائعة، وبالنسبة لي هو أحلى فيلم لأحمد مكي. وأنا ما قلتش قصة الفيلم ده لأن أكيد مفيش حد ما يعرفش قصته. هي دي بقى مهمتك يا انسه جيرمين، انك تخلي حزلقوم ده واسمه حزنبول. حزنبول مين يقول لك تشك ببطنك؟ انا وادهم كان في ما بيننا فليرتيشن طالما بلاي ستيشن وفي العالم. العمل اللي بعد كده معانا هو فيلم الحاسة السابعة من بطولة أحمد الفيشاوي ورانيا الكردي وأحمد راتب. قصة الفيلم باختصار بتتكلم عن يحيى، شاب بيحب الكونج فو، حياته بتتقلب لما بيكتسب قدرة إنه يقدر يقرأ أفكار البشر. الفيلم أصيع حاجة فيه الإخراج، وده طبيعي لأن ده الفيلم الوحيد من إخراج أحمد مكي. الفيلم فعلا فيه كل أنواع الكوميديا، سواء كوميديا بصرية أو كوميديا الإفيهات أو حتى كوميديا الموقف. الفيلم فكرته كرياتيف جدا وفعلا فيلم مجنون. بالسم. بالقتال. لا بالسم. بالقتال. بالسم. بالقتال. بالسم. لا بالقتال. بالسم بقى. بالقتال. بالسم. واخر عمل معانا في قائمة النهاردة هو فيلم بيبو وبشير من بطولة منة شلبي وآسر ياسين ومحمد ممدوح. قصة الفيلم باختصار بتتكلم عن بيبو وبشير اللي بيقابلوا بعض وبيحبوا بعض وهما ما يعرفوش ان هما ساكنين في نفس الشقة. الفيلم ده فعلا من اكتر الافلام المنسية واللي محدش مقدرها، رغم انه من وجهة نظري من احلى الافلام الرومانسي كوميدي في مصر، والكوميديا بتاعته مختلفة لانه من تأليف كريم فهمي وهشام ماجد. يا نهار اسود، لا اله الا الله. بيبو. حبيبة بابا طب انتوا ليه كلكم ولاد ولابسين جياب؟ كنا بنلبس جياب. انا جوز طبالة يا بيبو. اسم الله عليك يا وزير الشباب والرياضه. وبس كده، لو عجبتك الحلقة ما تنساش اللايك والسبسكرايب، ولو في اي عمل شايف انه ما كانش يستحق يتحط في القايمة دي يا ريت تقول لي في التعليقات، ولو في اي عمل كان المفروض يتحط وانا ما قلتوش يا ريت تقول لي برضه في التعليقات. وسلام.